كثر المواصل في الهوى ما هو بزين، ودك بخلك بين مده ومده، لأن البنادم ما ترك طبعه الشين، لحب له شيء وشبع منه هده. كثر المواصل في الهوى ما هو بزين، ودك بخلك بين مده ومده، لأن البنادم ما ترك طبعه الشين، لحب له شيء وشبع منه هده. لكن لمنه جاك من حين لحين، قدرت جياته وقدرت صده. فن قلت بيك وقال ما هو بذا الحين، لا تبلشه يمكن ظروفه تحده، اصبر عليه ايام وشهور وسنين، ان كان هي ودك وكانك توده، وخلك لمنها اعطاك ما تطلبه دين، ما جاك منه اخذه وما رده، ولا تسوي مثل ناس مساكين، اصلك وفصلك في الهوى لا تعده. الحب ولا تسوي مثل ناس مساكين، خلك لمنها اعطاك ما تطلبه دين، ما جاك من اخذه وما رده، ولا تسوي مثل ناس مساكين، اصلك وفصلك في الهوى لا تعده. الحب ما خلى قبيلة ولا دين، نكس حكومات وكسر اشده. جوه الحب ما خلى قبيلة ولا دين، نكس حكومات وكسر اشده. جوه عقالهم وراحوا، وكم واحد خاضه ولا هوب، يقوله اللي جاحد علته لين سم الهوى حاله وبيح بسده. هذا كلامي وانت بتشوف بعدين، والله انت ميز بين مزحة وسلامتك.